الله
مصيبة ومطلب بشارة مطالب قدام رجالك صعيبة وعارف أضح روحك النصر وولي رجوعنا لك ماني خالك يا عزب دمائنا ونصرت عني عن لبانك وبان الشرع يا مجدايا وما نموشي على جالك وبان الشرع يا مجدايا وما نموت على جالك أهنا نجالك قد تهدو وتابد وزورك كفارة بهوتة وفيك العقيدة خابت طونوني نسينا الحوتة وكان ابدي بحبك ثابت وانتي علي سكوتة وإذا كان الكذبة شابت وبابنا ليلة مالك ماني خالك يا عزب دمايا ونصرت عني عن بالك وبان الشرع يا مجدايا وما نموتشي على جالك وما نشرع يا مجدايا وما نموتشي على جالك أهلا لجالك ووساسة بتفحت وعن معصية مبحوثة وإذا كان جبت يابت وأقريت على مليوتة وحب البنات مرت جابا متينة توتة وانت مشكونة حادث والله قدر بالك يا عزب دمايا ونصرت عني عن بالك هذا الشرع يا مشكايا وما نموتش على جالك وبان الشرع يا مشكايا وما نموتش على جالك عايش مشيتك واجي وما محتاجش الحوشة وما نكونش علاجي ولا نصبت ليها نتوشة وشوف روحي عدي مواشي وباب هواك يا خندوشة ومشاهدي بناشي ليت حضني في يا عزب دمايا ونصرت عني عن بالك وبان الشرع يا مجدايا ما نموتش على جالك وبان الشرع يا مجدايا وما نموتش على جالك وأول حال حصني واضح يا يصعب عليك فتوحة كأن أنا مسيك النابح ووصل رداية السوحة ويا يحسب نفسه ناجح ويا أخي ترزى روحة وانت بشبونة كابح وبابا مشي بحالك يا عزب دمايا ونصرت عني عن بالك وبان الشرع يا مشكايا وما نموتشي على جالك وبان الشرع يا مشكايا
ناسخ وهو عزائم منسوخة وجاي ناس تقول مشايخ لي لبسوك الشوخة وإذا كان حصنك شامخ أنا نزوز لك بالخوخة ولا نحي حديد المازخ ما مهوش لا تفعلك يا حسن المايا وانا صعب عن علمانك وبان الشرع يا مشكايا وما منهوش على جانك وبان الشرع يا مشكايا وما منهوش على جانك I'm not
بهذا والمعايا على برك على نوحي الأبسطى كل يوم يجدد العجب كحشايا يرغد يا الصافي بعد العطش الكرى وشبوك سابر في البحر من هوايا ما حسبتش هكا براك الزمان بصرا حين رحلوا بيها طفلة بلا درايا أوين حطوا بيها في طرخ وفي يمشى عدد سبهم راحوا وغلطهم دبايا ملك ندر السايح دمع العشايب فيا ولا لقيتش منه يبكي على بكايا لا لقيتش منه نار الهوى بليا يسخف روح واهلي ويرضي البايا يا مين عرفني فارس راكب على مرتا ورد الكحيلي طارق قطع الثنايا قلت له يا فارس يا لابس المبتا ويا كبير النسبة يا غالي الدمايا ريت لين احكي لك في خاطرك وسع شوف مدة عمرك لا تكش مثل دايا اقاشيك عزيز من ادرتك الطيار سائر ومستعجل وحويشي ورايا وقفوا يا فارس نبوش واسمع شوف حتى الباشا ويقبل الشكاية جهدني نغذيلك عشر وما تركع ان شاء الله نغذيل القضية من القضايا عبدو يا فارس كانك صديق ترفع نخبرك باسمها وصفها نهايا اسمها يا فارس خيط الحروف وجمع لولا بالسبعة زي احسب البقايا اختلاف فارس على صدرها انفصلة حوار فوق المرمر مسقوط من دوايا يا وش بينها يا فارس الرين كبير الطاق اش بينها يا فارس الشمس كيف تطلع أول حاجة بزادك وسير ورمايا عيونها يا فارس حربات يوم مشنع وفي يد فارس عادي حباتكم ضايا لو سدودها يا فارس نوار وقت مرمى والبساط مزخرف والوايح وهفايا ونبيعها يا فارس القديم هلا وهلعوا كمبيلة صوب على قطايا ومها يا فارس كما جرح دم يدفع والشفايف زادة مثل القروف نايا يا وين يا فارس تقرر كيت بصا النغمة والغاها تطق بصوت مايا نبسها يا فارس كما مسك الطيب يصلى لا يشم العاشق من ميت وتحايا رقبتها يا فارس الريم كيف نطاع وسط دروع كان يلوكوك من المرايا لو بسولها يا فارس نفلش المرصة وبالكيوس وشاب جابوه للهدايا سنودها يا فارس في يلقي تشعرها صباعها يا سيدي بسرى الخمر غايا جنابها يا فارس اصحاب بيض قلمع فوق منصيرية خطاط من جلايا اشربها يا فارس السابق الملا حزامها يا سيدي عبرت عن صفايا وخاضها يا فارس السكر المرفع وفي غرف قلت شابوه للبيايا خذ خالها يا فارس من بعد جاي سمع ما
مذهب وزنا تصيب النوايا لو كتافا بس الساكب يسار في جديد تحاكم شبكة بالصبايا مسيرها يا فارس خود الطليب واتباع فاسيدي عيسى في أول البداية زيد ثاني رحلة اختم على المربع بات وبات شريطة وكارها خلايا يا زيد ثالث رحلة بالفتحة تنفع وباسيدي ناجي زيد اطلب النشايا زيد رابع رحلة بالكير والتطمع يا الكاي صبر يا محمد الولاية بات فيها هادي الدول يا تخلع وبترك الصبح وفي الأضوايا يعني بخمس رحلة خش الخمك تطبع وصبت ونعد على خيولها مزايا ونارت فيها الغايد وثقيلها تشارع على الحبان الشاهد وكثيرهم علايا لا فيهم خوصة بالعطر استصبع منين حدر عنهم كالصيد بالعثايا زيد سادس رحلة هنفاس المقدع والمساس مبات وفنا تقول بنايا زيد سبع رحلة زيد سبع رحلة كان شعر مهجع وصار شور الزينة للبيت بالسرايا العلفة والمونة في بيتها ضايا ما بتقول تاتو وتبسط الحكاية أم نضط الحاجة بعد القضاء ترجع ولا لا يا فرح كي بشاب الرضايا أحكمت جواب بنيد وفدقت المشمع ونلقى في أسلام الأنجا أشكايا الحين كنت سلاحي فوصلنا مودع ولا طبر الله ما يخيب شي رشايا حين خلودي ليها بيد نجعاتك الشاع نلقى كان الصحراء وذياب عوايا لو تنويل وقالي نجعل عنود قبلا الله تنويل وقالي نجعل عنود قبلا وتنويل التهم الله في حشايا هذاك حال الدنيا ما فيها ما تريع ساعات تبدأ كامح ساعات للسعايا انظر لي للمزن ساعات كيف يدفع يظل مثل البالي يستاجر ملايا انظر من يوقف والدوب كيف ينشع واصبر لبنادم هو طفل المشايا هكا شاب الطالب اسمه الاسم المفرع ميمو لانه كافي فاهم القرايا بالمخمس نحرك مسدس ما مسبع المعاني العيا والزهن في غنايا المتمن عندي مكمل معاه بتسع والمعشر زاد من قوة الرواية أهل الفنون كيف ينباع من بلادة حضرة بديلهم شي صايا ايا نهار المحشر نار الليل ترسع ونحتمي محمد شبيعه رجايا لازم المصلي قبل الشجود يركع اما يجزمني نصبر على الله بالخفايا وزيد السلام قريته بالفاتحة بصرنا والصلاة على الامجدي تصرف الهدايا